السلام عليكم كل متابعين قناه الاعزاء، يا رب تكونوا بخير. انا عادل والي ودي قناه شوارع ومعلم اسكندريه. موجودين فين اليوم؟ موجودين في منطقه اللبان، ما بين منطقه اللبان ومنطقه المنشيه، منطقه كوم النضوره. منطقه كوم النضوره منطقه اثريه، ولكن للاسف 90% من اهل اسكندريه لا يعرفون عنها الكثير من المعلومات الحقيقيه، او بمعنى ادق يجهلون هذا المكان او هذه المنطقه دون عمد. حلقتنا اليوم عن كوم النضورة. كوم تعني تل مرتفع أو تبة مرتفعة، طبعا تل أو تبة غير طبيعي، يعني مصنوع بصناعة على يد البشر يعني. كوم النضورة موضوع حلقتنا النهاردة تكون عبارة عن أطلال ركام أحد حصنين كانوا بيحموا القناة المائية اللي كانت بتربط الميناء الشرقي بالميناء الغربي مع بداية بناء مدينة اسكندرية. وكلمة نضورة مفرد نضورات وهي المنارات، وغالبا كوم النضورة تم وضع اللي امامكم، البرج اللي امامكم برج المراقبة، بعد انهيار منار اسكندرية القديمة حوالي القرن 14 الهجري ل 14 الميلادي. تم تشييد هذا البرج لمراقبة البحر ومراقبة السفن واغراض اخرى. احنا كده بالكاميرا من على البوابة، ممنوع طبعا الدخول، حاليا مغلقة. ادي زي ما انتم شايفين التبة او الكوم، كوم النضورة اللي امامكم. تصويره صعب، حاليا بنصور من شارع الكوبري القديم اللي هو المفروض اسمه الحقيقي الكوم القديم. في الخرائط القديمة، خرائط اسكندرية، الشارع ده المفروض اسمه الكوم القديم والمقصود بيه كوم نضورة، ولكن حاليا اسمه شارع الكوبري القديم. فاحنا بنلف حوالين كوم النضورة عشان نعرفوا نصور لكم. التصوير صعب لان التبة عالية وتصويرها صعب. اتمنى لو حضراتكم اول مره تتابعونا اشتركوا في القناه، فعلوا زر الجرس علشان يوصلكم كل جديد بنزول على اسكندريه. الاهم ما تنسوش ادعمونا بلايك من اسفل الفيديو. زي ما انتم شايفين بوابه كوم النضوره بتفتح على شارع بحري بيه. كوم النضوره عباره عن مربع اضلاعه ما بين منطقه اللبان ومنطقه المنشيه، مربع اضلاعه من كده امامنا شارع على اليمين شارع انسطاسي او شارع الجزائر. ده البوابه بتفتح في شارع بحر، او بوابه الكوم النضوره اهي بتفتح على شارع حاليا شارع بحر البيه. على اليمين شارع انسطاسي، على الشمال شارع الباب الاخضر او السكه الجديده. خلف الكوم في شارع حمام الورشه. منطقه كوم النضوره معروفه من الفتح العربي الاسلامي، وكانت تعرف باسم كوم وعلة. كوم وعلة نسبة إلى عبد الرحمن ابن وعلة، وعلة بفتح الواو وسكون العين. عبد الرحمن ابن وعلة المصري صاحب ابن عباس رضي الله تعالى عنهما، له مقبرة داخل هذا الكوم. أيضا يوجد في هذه المنطقة منطقة كوم النضورة من العلماء الأجلاء أبو بكر الطرطوشي صاحب كتاب سراج الملوك المتوفى 520 هجرية، وطبعا أبو طاهر السلفي صاحب كتاب معجم السفر مدفون أيضا في هذه المنطقة. العالم الجليل أبو طاهر السلفي اتوفى 576 هجرية. تخيل لما يكون هذه المنطقة مدفون فيها أبو طاهر السلفي ومدفون فيها الطرطوشي، قيمتها الأثرية وقيمتها العلمية تكون عاملة إزاي. ايضا منطقه كوم النضوره او كوم وعلة مرتبطه بتاريخ اسكندريه، تاريخ ابواب مدينه اسكندريه القديمه. طبعا معروف ان من اسكندريه اهم بابين من ابواب اسكندريه الباب الشرقي والباب الغربي. الباب الشرقي اللي هو حاليا عند اسم باب شرق عند تمثال اسكندر اكبر. الباب الغربي هنا كان اسمه الباب الغربي او باب القرافه او باب وعلة. هنا كان بجوار القرافة أو المدافن، هنا كان الباب الغربي باب اسكندرية الغربي، كان بيفتح على المينا. كانت هنا يقال الباب الغربي أو باب القرافة. أيضا هذه المنطقة يوجد بها من العلماء والعلامات. طبعا يوجد هنا سبيل حسن ياقوت، سبيل أسر إن شاء الله نعمل عليه حلقة، سبيل الحج نظير أغا ومسجد نظير أغا، كنيسة سانتا ريتا، شارع الباب. طبعا ده يوديك كده على مصانع البسطرمة لسه شاريها امبارح
من بدايه ب 58 جنيه الربع كيلو، ومن السلاملك ب 50. ولعت البسطرمه. بص، لو هتلاحظوا كده في الكوم في شواهد قبور، شواهد قبور لعلماء اجلاء لتابعين اهو، شواهد قبور موجودين اعلى الكوم. وفي مدافع قديمه طبعا اهو، مدافع قديمه. اخر مره شفت الكوم كان مفتوح كانوا بيدخلوا فيه مدفع اتوا به من ابو قير. المكان حاليا مغلق، كان زمان دخول كان ب5 جنيه. المكان حاليا مغلق، مش عارف ليه بصراحه يعني. اتمنى ما تنسوش ادعمونا بلايك من اسفل الفيديو، لو لسه ما اشتركتوش اشتركوا في القناه وفعلوا زر الجرس. اما عن المنطقه والاهالي الموجودين حوالين كوم الندوره من الناس المحترمين، طبعا هنا في بقى مصانع المكرونه، في مصانع البسطرمه، في وكاله العشماوي، في جامع سيدي سليمان، في طبعا حاره الست نعيمه. كل المناطق في السباكين محل، في ورش السباكه، ورش النجارة، محلات البصل. كل منطقة حيوية جدا، منطقة جميلة جدا، ناسها طيبين محترمين. الأهالي زمان كانوا بيطلعوا فوق الكوم يستنشقوا الهواء العليل وينظروا إلى البحر. وفي رمضان كان بيتم وضع علم أعلى البرج إذانا بالإفطار وأذان المغرب من مسجد الفحام بجوار أسوار كوم الندورة، شارع مسجد الفحام. وصلنا إلى نهاية جولتنا، ولكن معانا بقى متحف أو معرض لصور كوم الندورة حاليا وزمان. الصور اللي أمامكم صور حديثة جدا لكوم الندورة من الداخل، صورها الأستاذ شادي عبد الهادي صاحب صفحة أحفاد اسكندر، الزميل العزيز، والأستاذ أدهم صاحب قناة، صاحب صفحة اسكندرية زمان ودلوقتي. شواهد القبور من داخل كوم الندورة. ما تنسوش ادعمونا بلايك من اسفل الفيديو، لو لسه ما اشتركتوش ما تنسوش اشتركوا في القناة. تحية للأستاذ شادي عبد الهادي والأستاذ أدهم.